بما ان رمضان قرب واسعار الفوانيس غالية جدا، هقدم في الفيديو ده فكرتين سهلين لفوانيس رمضان بسيطة وقيمة جدا بدون تكاليف. اول فانوس واول فكرة معايا هنا عملتها من برطمانات فاضية. هنزل لكم الطريقة بتفصيل اول كومنت وهنزله لكم كمان في صندوق الوصف. ومعايا كمان الفكرة التانية لفانوس برضو ديكور لرمضان بينور وشكله شيك جدا، هنعمله من لمبة محروقة بدون اي تكاليف. الطريقة بالتفصيل هتلاقوها على قناة اليوتيوب باسم نونا الأشقر. هنزل لكم اللينك أول كومنت وهنزله لكم كمان في صندوق الوصف. تابعوني على القناة علشان تشوفوا فيديوهاتي الجديدة أول بأول.